دابا اخوتي المشاهدين، دابا جبرتونا شادين الطريق الى مدينة طنجه ان شاء الله بحول الله. المهم تبعوا معنا الفيديو ان شاء الله. غتوصل ما شاء الله بحول الله. تزول الفاطمه. المهم تبعوا معنا الفيديو، غنمشيو غادي نطلعوا على البنيته نشوفوا شنو الحال ديالها. المهم خليكم معنا ان شاء الله بحول الله. غنجيبوها له ان شاء الله. صباح الخير متابعين ديالنا، كي صبحتوا مزيانين؟ نتمنى من الله تكونوا بخير وعلى خير ونلقاكم بصحة جيدة. اهم حاجة هي الصحة تكون مزيانه وشي حاجة اخرى ما يهمشي. المهم المتابعين ديالنا اللي كيسقسيو الحالة بنتي جوديه فين وصلت الحالة ديالها. احنا اليوم جينا للطبيب، مني انا نزول فاصمه مني نطلل عليها. المهم بالنسبة غنشرحكم في هذا الفيديو، بزاف د الناس كتسائل كيفاش ولدتي على 8 شهور، كيفاش العائلة في الزاجه. المهم هنا غنشرحكم. انا خوتي ما ولدتش على 8 شهور، انا كنت كملت 8 شهور ودخلت في التاسع، يعني شهري كباقي غير شي سيمانه. كنت غنولد مورا العيد، ولدت قبل العيد. يعني كيفاش وعلاش؟ انا ماشي كان خطر عليا انا او لا شي حاجة ولا لا، كان خطر على التربية. التربية شاف الدكتور يعني نسفانه، يعني ملواحه كما نقولوا حنا بالدارجة ديالنا، سخفانه. سخفانه. على داك الشيء قال لي خصك تنقاد بنتك، خصك تفتح بكري. على هادشي هذا عملت انا césarienne، هي العملية باش يفهم كلشي. عملتها قبل الوقت بسيمانه، قبل الولادة ديالي. انا كان عندي الولادة ديالي كانت في شهر 7، ولدت في شهر 6 في الاخر ديالو كما شفتوا. هذا هو السبب علاش انا بنتي دابا. وملي دابا بغيت نشرح لكم اكثر ونفهمكم. ملي ولدت كان عندي المشكل غير ان العيلة نصفانه عاد جوز غير يومين في الزاجه. كان اكتشفوا بان العيلة مريضه. بايش مريضه؟ مريضه بوصفار، هو كيقولوا له الدكاترة بوصفار. كما قلت لكم كنتفاجئوا بان في هذيك بوصفار، قالوا لنا خصها تبقى هنايا، يعني كيدخلوها لواحد الماكينة كتدخل 6 ساعات عاود كترجع. ما يمكنش انت عاد ديال تطوان ولا حنايا للجبل وديك الماكينة ما كايناشي وقال لك تسخاف لك العيلة وتقدر تموت. حيتاش دابا باش نفهمكم اكثر، العيلة فيها بوصفار. ايوا صافي اخوتي، دابا هذه هي علاش انا دابا باقيين كنمشي وكنجي وكنراقبوا معكم نتوما بداكم كنراقبوا معنا الحالة، ودعوا بالشفاء لبنتنا. دابا هي ماشي بنتي انا والبنت عبد بنتكم حتى نتوما، حيتاش من البداية حتى لدابا وانتم مراقبين الحالة، ونتمنى من الله تبقاو دائما مراقبين معنا. وحتى بالنسبة للمبتدئين وداك الشيء، انا بيدي عمري ما سمعت اخوتي، انا ولدت 3 د ولادي عمري ما كان فيهم ديك الصفار حتى لدابا. الناس يديو عاود شوية النصائح مبتدئين اللي عمرهم ما سمعوا بهذه القصة هذه، انهم يديو شوية د الافكار والنصائح اللي تا انا عمري ما عرفتهم حتى عرفتهم دابا. وبالنسبة للعائلة اللي معي دابا مسكينه الجويريه، حنا عندنا مسامين ولادي مريم وهداية سماوها، ما قدرتش نزول لهم الاسماوات باش دابا واخا باقي ما ذبحنا ما حتى شي حاجة حتى تخرج بنتي ونشوفوا شنو كاين. وها حنا معكم، حتى هي فيها شوية، ولكن هذيك غير بايته وخرجوها لي وقالوا لي زعما رده نشوفوا بحال النهار هذا على الردة ونشوفوا واش ديك بوصفار طلع اكثر ولا باقي غير شوية. ولكن العيلة اللي في الطبيب هي اللي فيها بزاف، فيها بزاف، على داكشي ما طاوها لناشي. ونتمنى من الله يكون خير. ودابا غندخلوا للطبيب وغنردوا عليكم الحالة والتفاصيل. بسم الله بنتي، بسم الله. التفاصيل كاملة ان شاء الله غتكون معكم، ما كاين لا زيادة ولا نقصان، حيتاش حنا الضمير ديالنا كيأنبنا، حنا ناس. كنبغيو نبارطاجيو. سلام. كلشي مزيان، لا لاباس، مزيانه بخير. شكرا بزاف، الله يسلمك، ربي يخليك. يرحم والديك. الله يرحم والديك. بنيتها اخرى مزيانه. شوية باقا في الطبيب. نشوفوها. ربي يخليها لكم. الله يرحم والديك. هنايا. ولدت هنايا. يخليك اختي، الله يعطيك صحتك. شكرا حبيبه ديالي، بارك الله فيك. يخليها لك. يرحم والديك. امين. عبدو. شكرا. يرحم الله والديك. يرحم والديك، الله يحفظك. المهم دابا غندخل ان شاء الله نشوفوا التفاصيل، نرجعوا معكم وبقاو معنا ان شاء الله. برودة عندنا هنا. ديما. 3 معاه. ها. دابا شحال؟ شي 11، لا 5 سنين. المهم المتابعين ديالنا، دابا زارتونا، خرجنا من الطريق. شنو كان عبد الخبر؟ الخبر فرح شويه، ولكن باقي خصنا نعملوا واحد السكانير اخر على حساب الراس السكانير. وقالت لنا ضروري خصك ترجعوا تباتوا مع سلمى باش تكون تحت المراقبة الطبية. دابا حنا جبرتونا، خرجنا عندي والعائلة الصغيرة لتطوان عند اختي شبرا اللي بات معاها، حيت هي عارفه ال biberon ديالها تما وخليت لها كلشي تما. والدواء باقي لك تما. والدواء ديالي، وغنرجع انايا نبات مع العائلة هذه اللي هنا في الطريق. قالوا لي يمكن غدا عاد تخرج، غيراقبوا الرضاعة ديالي، نرضعها انايا، قالوا لا كاين. وغنرجع نبات هنا ان شاء الله باش ما كنردوا عليكم. انتم معنا. واي. إيه. على وفاء. باقي باقي هنايا. البلاصة اللي ما فيهاش القايله. يعني، خلاص. الطريق. الله، والجلسه شحال صعيبه، نوضعوا الكرسي. احنا دابا كما شفتوا غاديين لتطوان. يرجع فيك الروح، يرجع فيك الروح. شوية الناس كلشي دابا خارج للبحوره ساريين، المدينة ما كاينه هايده. الشواطئ كنا من بحر جينا هذا، من بحر من شاطئ. دابا انتم غتكونوا هذا فيسبوك، ناس في انستغرام صح يستاهلوا. الناس عم كامل ما خدامين، الناس الجالية مرحبا بها، اللي ماشي مساكين مرحبا بكم في المغرب ديالكم. تشوطوا معنا بالحرارة هنا. الحرارة هي كلشي. وتشوفوا الوالدين ديالكم، الناس اللي جاو يعيدوا مع الوالدين ديالهم، الله يرحم صحتكم. شوفوا مساكين شحال ما جاو يعيدوا وكتب له يعيدوا في البلاد في المغرب، لان العيد المغرب الاجواء العائلية كتكون غاية في الروعه، غاية غايه. واللي في اوروبا صراحة في ديك الفيديو اللي بالعيد، الفيديو ديالنا اللي لقيناه بكاو الناس بزاف، خصوصا الناس اللي في الغربه، قال لك حنايا حسينا بكم، حنا بيدنا ما معيدينش. ما معيدينش. ما كنحسوش بالاجواء ديال العيد حيتاش بعادين على الوالدين ديالهم. الله يسهل على الجميع يا ربي، الله يسهل عليكم اخوتي كاملين بيكم يا ربي يا الحبيب. اللي كيشوف سلمى وعبدو يجعل ربي الحي ويوفقو ويعطى ربي ما.